البلان كامل داير على الجيم بلاي. الجيم بلاي اشنو اش من جيم بلاي اللي طالعه شدها عاود خدم عليها زيد عليها شي لعيبات وانت ناضي. خاصك شويه ابداع. امور مفهوم هاد القضيه ديال التمبران. زيدو دي زيكزامبل ولا بركه. اوكي ان دوزو لواحد كاينه واحد الميثود جديده ديال لايس او ماشي ميثود جديده اللي هي معروفه ولكن الاغلبيه ما تيخدمش بها ما تيركزش عليها مزيان اللي هي لي سينونيم ديال الكيورد اللي خدام عليه نتايا اللي هو اللي هضرنا عليه نيت اللي هو داك ال اس اي كيورد اللي هو الانتنت سيمانتكس اندكس كيورد. هذا هو والمعنى ديالها بالعربي وهما المرادفات والكلمات اللي عندها واحد العلاقه بالكلمه المفتاحيه الرئيسيه ديالك. مثلا دابا العقل ديال دابا جوجل بلاي سيرش كيخدم بحال العقل ديال بنادم في التخزين ديال المعلومات. في العقل مثلا كتعطيه واحد الفكره باش يخزنها وكيخزن معاها داكشي اللي كندير بها ديك الوقيته المشاهد والاحاسيس والرائحه وكاع داكشي اللي كندير بها ديك الوقيته. بعض المرات كتنسى انت ديك الفكره وكتحاول تفكر داكشي اللي كان واقع في ديك الوقيته داك المشهد اللي شتي ديك الوقيته باش تفكر ديك المعلومه. هكا واقع في جوجل بلاي. دوك المشاهد اللي دايرين بديك المعلومه اللي هما لي سينونيم اللي عندهم علاقه بالكيورد ديالك. كتحاول ديال الكيورد الرئيسي ديالك كتحطو وتشوف لي كيورد اللي عندهم علاقه بداك الكيورد الرئيسي اللي انت خدام عليه. فهمتوا البلان؟ كتشوف لي سينونيم حتى هما كتدخلهم في وسط الديسكريبشن باش اي واحد كتب جوجل كتعرف بانك عندك علاقه مع هادو كاملين هذيك لي سينونيم كاملين او اي واحد كتب شي سينونيم من هادوك كطلع ليه لابليكاسيون ديالك. عرفتي فهمتوا البلان؟ دابا شرحنا جوج الحوايج. شرحنا البلان ديال ريسكين برو هذاك البلان اللي عاودت عليه ديال الجيم بلاي و كيفاش كيخدموا الشركات الكبار فودو او كيتشاب وكيفاش تقبل لك لابليكاسيون ديالك. هذاك سميتو المهم ريسكين برو. وهضرنا على لي كيورد ديك الميثود ديال لايس او اللي خاصك تركز عليها هي ديال لي ال اس اي مثلا. كاين واحد لو سيت كاين واحد لو سيت اللي كيعطيك لي سينونيم ديال الكلمه الرئيسيه اللي بغيتي تخدم عليها. بلاتي نقلب عليه نديرو في سميتو دقيقه. ويا خويا واحد تما سولني واش كتخدم بهذا الشيء في الخدمه ديالك. ضروري هادشي باش كنخدمو داكشي باش كنخدمو راه كنقوله. بلاتي بعدا نجبد واحد لو سيت اللي كيعطيك لي سينونيم اللي خاصك بلاتي هذا نقلب عليه ونكمل. ها هو lsegraph.com. بلاتي حلو لا هو لو سيت اللي كيعطيك لي سينونيم lsegraph.com.
واش ممكن نكتب هنا؟ ممكن ماشي نكتبو سي غراف غراف.com. c'est bien. راني حطيت السيت ديال لي سينونيم. غتشد الكيورد الكلمه الرئيسيه اللي بغيتي تخدم عليها وغادي تحطها هنايا في ريسيرش وغيعطيك لي سينونيم كيسهل. غيعطيك لي سينونيم اشنو غدير؟ غتشد هذوك لي سينونيم غتدخلوهم جوجل بلانر. غتدخلهم لجوجل بلانر وغتشوف اشنا هما اللي طالعين في الرانك. اوكي غندير سيف نسيت. غتشوف لي سينونيم اللي طالعين في الرانك غادي تاخذهم، غتشد دوك لي سينونيم غادي تدخلهم في لي كيورد ديال غادي تحاول تدخلهم في لي كيورد ديال هادشي اللي غدير. دقيقة هذا هو البلان ديال لي سينونيم. اوكي اللي يلا دخل ماشي مشكل. ندير سيف لايف. كيفاش خويا دير سيف وكندير سيف، ولكن خويا ضروري خص يكون عندك ديفلوبر باش يصوب داكشي. خويا الديفلوبر ضروري، هادشي حاجه ضروريه. ما دابا انا كنهضر على بروفيسيونيل، واحد اللي بغى يدير اللي غيخدم بروفيسيونيل غيخدم خدمه نقيه. مي واخا يكون عندك ديفلوبر داكشي وما خدمتيش هاد لي تكنيك وركزتي عليهم مزيان ما بلانش. for Google Play do you use Google Ads for ranking وجد indexing وي جوجل ادز. بالنسبه للعديل سولني على جوجل ادز ولا اس او، راه هضرت عليهم في اللايف اللي فات، ممكن ترجع ليه وهضرت عليهم بالتفصيل. ماشي طق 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 طق. لا الجيد ما بقاش خدام. جيد دابا جيد ما خدامش حيت تيقول لك راه غير ما داير لا محتوى ولا حتى شي حاجه. ايوب واش اكس كونت اب ستور يخدموا فيه جوج ناس كل واحد جوجل ادسنس ديالو؟ وي كونت اب ستور عادي ممكن تحل حتى تحل بزاف ديال لي كونت في بي سي في ماك واحد يخدموا به بجوج ديال الناس، ماشي مشكل كاينش مشكل. خويا تولينا على التيم كيفاش فؤاد سولني على كيفاش نقاد لي كيورد، راه هو اللي جاوبت عليه قبيله. ال اس اي كيورد ممكن ندير سيف وديك الساعه تعاود تسمع الجواب. هو خاصك تركز على لي سينونيم. الكيورد ديالك راه عارفين كيفاش تلقاه وكيفاش تلقاو هاد الكيورد سميتو. لي سينونيم حتى هما كيلعبوا واحد الدور كبير اللي غادي يكونوا مربوطين مع الكيورد الرئيسي. ويلا كان في كونت مزيان
الجيد غالبا اخويا اسامه غير بعد عليه، خدم شي كونتنت اللي مزيان، وجرب هداك السيوف ودير شي كونتنت مزيان وجرب هداك. بالنسبه لي او اس غيجاوبوك، غيقولوا لك واش داكشي هو داك في ما معاوش ماشي محتوى مكرر و تا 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 تا، غيدوزها في جوجل بلاي، غيجيك الكلمه ديال الجيد راه واحد الخطر كبير على الكونت ديالك ولا الابليكاسيون ديالك، راه يقدروا غير هكا يمسحوا لك الكونت ديالك. في الاب ستور الا كانت شي حاجه مزيانه راه غادي تدوز في الاول، ما كانش راه من الاول غيقول لك ما دايزاش. جاوبني اخويا، وي شنو السؤال ديالك؟ ما سمعت ما شفتوش. اش بان لك في داك اللوطو؟ اش بان لك في داك لوطو امبريسيون؟ ما عنديش شي معلومه اخويا محمد، ما عنديش معلومه على اللوطو امبريسيون، ما عمرني سمعت به. قول اندكسي. بالنسبه كان واحد السؤال ديال عادل سولني على جوجل ادس ولا الاندكسين، بجوجهم مع يعني برانك وجيد باقي خدامين اخويا ايوب جوجل. لا ما خدامش داكشي. السلام عليكم خويا. شنو الاستراتيجي ديالك؟ الاستراتيجي ديالك اللي كدير في ماركتينغ ديال لي جيم؟ خويا ناس، استراتيجي ديالي اللي كندير في الماركتينغ ديال لي جيم راني قلتها في اللايف اللي فات. هضرت على استراتيجي ديال الاي اس او اللي كندير واللي خدامه، اللي هي كنحاول نلعب على الاي اس او والسي او بجوج كتر من نلعب على الادز ماشي الادز كتر من نلعب على الادز في السوشيال ميديا. غادي تشرح القضيه ديال تجيب ترافيك من السيو؟ نشرح القضيه ديال نجيب ترافيك من السيو، راني تبان لي بحال شرحتها مزيان في اللايف اللي فات. باش تجيب ترافيك من السيو سهله، غادير واحد اللاندينغ بيج اولا تخدم على لو سيت ديالك وتخدم على الماركه ديالك. غتاخد هذاك لو سيت غادي دير فيه لي كيورد اللي بغيتي تخدم عليهم، لي كيورد ديال لابليكاسيون وحتى لي سينونيم غادي تحطهم في ديك لاباج. غتشد ديك لاباج وغادي دير ليها غادي تخدم عليها مزيان، غادي تخدم عليها السيو، وتقدر ديك الباج دير ليها الادز تقدر دير في السوشيال ميديا، دير فيما بغيتي. في كدير الادز لديك الباج كيجي واحد ترافيك، اي واحد النسبه منه اللي كيدخل لك من لابليكاسيون، ولكن ديك النسبه اللي كتدخل لك من لابليكاسيون وكتشوف ديك الباج وكتقتنع بالبرودوي ديالك اللي هو لابليكاسيون ديالك وكتانستاليها، هذاك اللي كيدخل عن طريق السيت ديالك عنده واحد القيمه كبيره، كبر من اللي جبتيه من فيسبوكات ولا شي لعيبه، عنده واحد القيمه كبيره. ماشي لابليكاسيون غادي يطلع لك بواحد السرعه كبيره، ماشي القيمه ديال واحد جاي من فيسبوك ادز اولا من ماسنجر اولا من الانستغرام ولا ديك السوشيال ميديا بصفه عامه، القيمه ديالو ماشي بحال القيمه ديال واحد جاي من ان سيت ويب، ماشي بحال القيمه. بصفه عامه هذا هو الشرح ديالها. بغيتي راني هضرت عليها في اللايف اللي فات. for developers gameplay developer where you get you can sorry or pay project اخويا الله يحفظك. نجي هو السيف نديرو الى عطلين خويا السيف نديرو ديجا معطل، ندير سيف ماشي مشكل. طن جيم بلاي. بالنسبه لعادي سولني فين غتلقى لي ديفلوبرز،
ديال الجيم بلاي انا الصراحه عندي ديفلوبر اللي خدام مع ديفلوبر مغربي. تقدر تشوف لي سيت ديال لي ديفلوبرز. انا نشوف بالنسبه للجيم بلاي تقدر انت غادي تشوف الجيم بلاي اللي خدام به، غادي تشوف الجيم بلاي خدام بهذيك الجيم، وانت غادي تعطي الفكره اللي بغيتي للديفلوبر خدم ليا بحال هاد الجيم بلاي و فهمتي البلان. شوفوا بالنسبه للديفلوبرز راه كاين ابورك و دوك لي سيت ديال لي ديفلوبرز راه freelancer.com او داكشي راه باين. نصايح خويا انا سولني على النصائح اللي باش تقول الكاجوال جيم بعدا مزيانين باش او الواحد يبدا بهم. الواحد يبدا بهم راه كيطلعوا دغيا. و نصائح باش تولي تقنعهم. انا مش ديفلوبر، ممكن تشوف كيفاش ديفلوبي لي جيم ديال الكاجوال وشوف كيفاش تقنعهم وتعلم. اول براميل الكاجوال جيم راه واحد نيش اللي مزيان. سعيد سولني على شحال الفلوس كتجي جيم من زيرو. كما قلت ما تحاولش تخدم دابا داكشي اللي قلت من قبل ما كيتسماش جيم ا زيرو، تيتسمى ريسكين برو، اللي هو كتاخذ الفكره وكتحاول ديجا هذوك لي جيم بلاي اللي كتلقاهم طالعين ودايرين البوز، كتلقى لي كود سورس ديالهم، كتحاول تشري داك الكود سورس وتحاول تزيد عليه شي فكره. هنا كيطيح لك داكشي رخيص وكتعطي للديفلوبر وكتشوف الثمن اللي درتي مع الديفلوبر على حسب الفكره وعلى حسب التسويق ديالها. داكشي تيبقى على حسب اشنو بغيتي. تسولني بغا يدخل الريسكين ديال اليوس باش تنصحني. هادشي كامل اللي تنقول في كل لايف راه معلومات عنده علاقه مع اليوس اولا دي جيم. باش ننصحك مهم بصفه عامه ابدا بالكاجوال جيم كما قلت للدري، ابدا بهم وتوكل على الله. بالنسبه اللي بغى يتعلم سيو كاين واحد تفكرتها دابا، كاين واحد الكور في كورسيرا، لا جيب سميتو هو هذا. Advanced Search Engine Optimization Strategy. هذا واحد هو نصورو. هذا واحد الكور في كورسيرا زوين، ما عرفتش غاد خصني نكتبوه.
المهم هاد الكور هذا في كورسيرا راه مزيان للسيو. شحال غادي نحتاج ديال الفلوس في اليو اس؟ شحال تحتاج ديال الفلوس في اليو اس؟ واحد $100 ديال الكونت. او الخدمه راه كل شحال تحتاج في الخدمه. المهم كونت راه $100. ليان كيف نقولوا اكتب سميتو لينك هذا بلاتي. اوكي ماشي لا خرجت واش غادي يبقى لينك ماش لا خرج من اللايف. واش غيبقى اللايف ولا يتمسح باش نكوبي اللينك؟ مي اون جينيرال نكتب سميتو advanced search optimization strategies كورسيرا سي بون. انا كتبت السميه ديالو ممكن تقلب عليه في كورسيرا. سي بون راه اسامه حط لي ليها. اسامه في الاني راه حط لي ليها. ودريت ما قال لك تبارك الله عليك متبعك من كندا. مرحبا اخويا. شكرا اخويا مرحبا. سي بون. المهم فهمتوا النقط ديال اليوم اللي هما القضيه ديال الجيم بلاي اللي ضروريه بزاف. اي واحد بغى يتعامل مع الشركات الكبار وبغى حتى هو يدير دي جيم يطلعوا ليهم. والقضيه ديال لي كي وورد ديال المرادفات و ال سي كي وورد. شنو الحل ديال المشكل ديال المواجهين؟ ادم قال لي شنو الحل ديال المشكل ديال الوايشين فور ريفيو. اخويا داك المشكل ما عرفتش، ما عنديش هنا، مي غيكون من عندهم. اذا كان شي حاجه غيكون من عندهم. وداك المشكل الا كانوا كيجروا من المره الاولى راه مشكل. اما الا لحتي لهم واحد الجيم مثلا حتى شي برودوي جيم ولا ابليكاسيون او رفضوها لك وعاودتي درتي الابديت وداك الابديت ما درتيش ابديت لي داكشي اللي قالوا لك وطلعوا عليها وشافك ما درتيش داكشي اللي قالوا لك، راه تيخليوها واشين فور ريفيو ما كيتسوقوش ليها. واش ريفيو كيكون في الويكاند بالنسبه للوز. الريفيو واش كيكون في الويكاند؟ لا ما كيكونش. عندهم عطله. لا ما كيكونش في الويكاند الريفيو ديال اليوس. كونيكسيون شويه هي انا خويا دير سيف. اوكي ندير سيف. سي بون. نقاط ديال اليوم مفهومين. واش دوزنا في اللايف 11 نقاط ديال اليوم مفهومين. كاين شي اسئله اخرين؟
المهم بالنسبه للسيو اللي بغيت يتعلمو راه غادي نحط ليا ان شاء الله، غادي نحط ليا ديال ديكور وشي لعيبات زوينين. كاين واحد لو سيت هو زوين بالنسبه اللي بغى يقرا شويه على السيو، اللي هو بلاتي نكتبو بلاك لينكو. غتمشي ليرن سيو فات باش نشوف لها وهذا. انا نحاول نكتب نكتب سميه باك لينكو. ادخلوا هذاك لو سيت barklinko.com، كاين واحد ليرن سيو فات، راه واحد الارتيكل تما زوين. واش هانيه ندير ات ديال ادورد واخا الجيم فيها كاركتر على الكوبي رايت. ادم قال لي واش هانيه دير الات ديال ادورد واخا الجيم فيها الكوبي رايت. كوبي رايت في جيم ما عرفتش اخويا، والله ما عرفتش واش كيديروا الريفيو. وانت وزارك واش كيديروا الريفيو، الا داروا الريفيو الادز ديالك ولقاو فيها الكوبيرات ما غاديش يدوزوها ليك، الا دوزوا لك الجيم ودرتي الادز ودازت الجيم وفي الاخر غيسدوها لك في جوجل بلاي ولا في الاب ستور بعدا ميمكنش دوزها في الاخر غتسد لك. المهم خدم نقي. بدو قال لي انا بغيت غير نعرف اللعيبات على الاي او اس. راك جاوبتيني، شكرا خويا، مرحبا. المهم كاين بزاف ديال المواضيع اللي باقي بنادم ما عرفهاش، باقي خدام داكشي ديال 2014 و 2015. كاين بزاف ديال التوجيهات ان شاء الله. كل لايف نقولوا شي حاجه، نهضروا على شي موضوع. أسامة سولني اليونيكود في اليوس واش كيدوز. الصراحة ما عرفتش شنو هو اليونيكود. عزيز قالك لا ما كيدوش. باش تلوح لي زاب كيفاش نسينا ما هضرناش على واحد القضيه اللي هي القضيه الثالثه ديال كتخدم على تلقى واحد الكيورد طالع، كتشدو كتقلب على واحد الكود سورس. مثلا هادي مزيانه داخله في الفريسكين برو، كتاخذ واحد تشوف الكيورد اللي طالع، كتشدو كتاخذ مثلا بحال بوكيمون جو. ناخذ هذا المثال اللي قديم شويه. المهم بوكيمون جو كتاخذ ديك جو كتاخذ ديك جو كتحاول تدخلها في واحد الكيورد. الكيورد ديالك انت مثلا دير واحد دراغون جو، وكتشد الفكره ديال بوكيمون جو اللي هي الار
الجيم بلاي ديالها هو الاي ار. غتشد هذاك الجيم بلاي ديالها وغادي تحطو انت في الجيم ديالك، وبلاصه لي بوكيمون اللي دايرين هما غادي دير لي دراغون مثلا هاد بحال الطريقه هادي ما عندكمناش تخاف وداكشي راه غادي يكون ناجح ان شاء الله. سي بون سي بون سي بون. كيبان لي واقيلا غادي نخليكم درت شي لايف واحد اخر ان شاء الله. ماني قال اخي شريت الايماك بغيت نحل كونت تي او اس ما كنلقاش كاع موروكو في الايماك ديالي. وي ما كايناش الموروكو، دير شي دوله اخرى، دير فرنسا ولا دير الجيري ولا دير شي حاجه اخرى. وي ما انتش ما دير فرنسا ولا شي حاجه، دير اي دوله اخرى، دير الجيري ولا شي لعبه، حيت موروكو ما كايناش. نبيل قال لي هضر شويه الله يسوء باختصار. صراحه هضرت معقد داكشي فيه بزاف لي ديتاي، وراني هضرت فيه ركزت عليه مزيان في اللايف اللي فات. تنصحك غير رجع اللايف اللي فات و اسمع ليه، فيه دي زانفورماسيون لي مزيانين. دراري علي قال لي سيل تو بلي طلعني في اللايف ان شاء الله. اللايف الاخر نحاول نطلعوا دراري وكذا ومسائل. دابا فات تيبان ليا دوزنا مع ساعه ولا شي حاجه في اللايف، قربنا غادي مره اخرى ان شاء الله وصافي. وإلا عندك شي بروبليم سميتو صيفطو ليا في ميساج نشوفوا الحل. اوكي المهم صيفط لي ميساج ونجاوبك ان شاء الله. سي بون دراري.